बिस्मिल्लाह व बिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलल माअ तहूरन व लम यजअलहु नाजिसा। अल्लाहुम्मा लकनी उजती यौमल काका व तलिक लिसानी बिज़िक्रिका व शुक्रिका وجعلني ممن يشاء. أعطيك شو. اللهم لا تحرمه علي ريح الجنة وجعلني لمن يشاء موليها ورونا وطيبة. اللهم بيض وجهي يوم تبيض فيه الوجه ولا تسود وجهي يوم تبيض فيه الوجه. शाबाश। اللهم آتني كتابي بيميني والهولدر بالجنان بيساري واسبني حسابا يسيرا. शाबाश। बस اللهم لا تؤتني كتابي بشمالي ولا من ولا زهري ولا تجعلها مغلولة إلا عنقي أعوذ بك من مقطعات النيران. اللهم غشني برحمتك وبركتك وعافيك. اللهم ثبت بس جمتي اللهم ثبت قدمي على صراطي ومتزل فيه الأقدام. शाबाश बल्ला। واجعل سيل فيما يرضيك أني يا ذو الجلال والإكرام. शाबाश मुज़ारा। اللهم إني أسألك تمام الوضوء وتمام الصلاة وتمام رضوانك والجنة. اللهم صل على محمد وآل محمد. शाबाश। Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان رب العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان رب الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته وقدرته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. ربنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله أكبر. سبحان رب العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان رب الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان رب الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد
warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma salli ala Muhammad wa ali